بالشوارع. اليوم رح نفرجيكم اتفه الشغلات اللي بتشتريهم اختي. تفضلي. ليه ما عاد بدي اصور؟ تعي. طب ليش؟ هدول ما اسمهم اتفه الشغلات، هدول اسمهم اغرب الشغلات، قولي هيك عنهم. طيب ماشي تعي. اليوم رح افرجيكم اغرب الشغلات اللي بتشتريها اختي. تفضلي. ايه هذا الكتاب دفتر هو، شوفوا. لا لحظة، بالعكس هيك. شوفوا الايد عم تاخذ التليفون. لا اله الا الله. اخذته شيء كثير غريب. وراحت. تمام. شوفوا هلا اجت الايد. ايه اخذت المفتاح وراحت. تمام. اجت رجعت الايد. ايه اخذت القلم وراحت. بربكم مو حلو؟ واذا مفكرين لهون خلصنا؟ ايه لا، شوفوا.